السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم توجور في إطار تحضيرات الامتحان السنكية. جيتكم ببعض التوضيحات والمساعدات. بديت أولا بلي سينونيم لي زونتونيم. هذو يعني حوايج مهمة راه تجيهم في السؤال دائما، وخطرات التلميذ ما يكونش يعرف أصل الكلمة كاع واش هو. الوغ شوفوا معايا، لي سينونيم هما المرادفات. الوغ هذه الجهة تاع لي سينونيم، وهذو لي زونتونيم هما الأضداد. هذه جهة تاع الأضداد الكونترير. الرمز سينونيم تساوي، والضد يعني لا تساوي. هذه معنى لا تساوي لي كونترير. نبداو باللو سينونيم الأول. عندنا سو نوغي، سي ان فيرب. لو سينونيم سي مانج. مانيفيك جولي. فور سوليد. هذو يليق هاد التلميذ يكون يعرفهم على الأقل باش كون يجوه يكون على دراية بهم باللي يشبهوا له. الوغ سو نوغي هي يتغذى، نقولوا ولا يأكل. مانيفيك رائع، ولا جميل نقولوا جولي بو. صايي اغريابل عندها بزاف. فور نجم نقولوا بويسون، ونجم نقولوا ثاني سوليد. التلميذ في السنة الخامسة نجم فور تجيه سوليد تكون في لو تكست. اوفخير يهدي، دوني يعطي. بو جولي راكم تشوفوا، مانيفيك بو جولي كاع صديق دي سينونيم. heureux joyeux سعيد سعيد. عندنا كي صايي كونطون بزاف. هنا راهم كاين زوج. ايمي سي لو فيرب ايمي تاع جام، وادوري جام وجادور راهم كاع يعرفوها التلاميذ. كارتيي نقولوا الكارتيي هو الحي، ونجيو ثاني نقولوا لا رue الشارع. صايي لا rue يجو فيها لي كارتيي. صايي تيرميني وفينير، انهى ينهي، وفينير كيف كيف. هذا فيما يخص لي سينونيم. نجو لي زونتونيم. عندي سوفاج متوحش، عكسها دوميستيك الف. بو اللي شفناها قبيله. لي جميل بذيء كما نقولوا. كونطون تريست، ولا نقولوا ثاني heureux malheureux كاع يجو malheureux دايره كيما تريست. صايي غران بوتي كبير صغير. près قريب، loin بعيد. à gauche إلى اليسار. à c'est une préposition. contraire تاعها à droite إلى اليمين. إلى اليسار à gauche، إلى اليمين à droite. froid بارد. chaud ساخن. صحيح كما il fait froid il fait chaud رانا نديروها دائما في لا ميتيو. nouveau جديد، ancien قديم. مال الذكر، فمال الأنثى. دوك نشوفوا لي كيسيون بروبوزي. هنا عندي بروبوزيسيون تاع لي كيسيون، يعني واش تاهي ممكن السؤال اللي يجيك باش تجاوب على هذه ولا هذه، باش التلميذ يكون على درايه. عندي يقول لك تروف أوجد ولا جد، غلاف استخرج دو تكست من النص. لو سينونيم دو مو سويفو، يعطيك لو سينونيم دو مو سويفو، يعطيك ان مو نيمبورت كلمه. يعني هذو الواردين اللي راهم يخدموا بزاف في السانكيام اني، ويقول لك تروف لو سينونيم. شتي السينونيم؟ هاي المرادف. عقل ولادي بلي كلمه سينونيم يعني المرادف، لو ميم سونس ولا ان سونس بروش. ولا تروف غلاف دو تكست ان مو qui a le même sens du mot. des fois يعطيك كيما هكا حتى واش راهم يقولوا. alors qui a un mot qui a le même sens du mot هي معناه لو سينونيم، نفس الكلمه. صايي ولا trouve ولا relève du texte l'antonyme du mot suivant. قلنا بلي l'antonyme هو الضد contraire. صايي ولا trouve relève du texte un mot qui a le sens contraire du mot suivant. alors le sens contraire و l'antonyme يعني اللي كاع الضد اللي شفناه. ولا donne le synonyme du mot souligné dans le texte. في النص يكونوا مسطرين على كلمه ويقول لك دون لو سينونيم من عندك باش تكون تعرف. ولا دون لونتونيم في بلاصه السينونيم يقول لك لونتونيم الضد دي مو سوليني دون لو تكست. هذه كاع الاسئله المحتمله اللي تجينا في السوجي راني هكا جمعتها باش التلميذ يكون على درايه. وجيتكم ثاني بحاجه واحده اخرى اللي هي لي نون كومبوزي، الاسماء المركبه. رانا دايرين هذا الدرس ويليق شويه نلتفتوا له مليح. الوغ ان ترومبلومون دو تير،
هذا اسم مركب. واش معناتها؟ يعني سي ان نون كي سو كومبوز دو دو مو. عندنا ان ترومبلمون دو تير. الوغ هذا الدو اللي راها بيناتهم هي اللي تشكل بها الاسم المركب. هذه الكلمه وهذه الكلمه وبيناتهم جات الدو. نشوفوا كاع الانواع لي نون كومبوزي. اون بوم دو تير كيف ترومبلمون دو تير الزلزال. اون بوم دو تير اللي هي البطاطا. بوم دو تير. صاي. اون ماشين ا لافي. هنا جات اكسون بريبوزيسيون. خاطر ولا جاتنا دو دروك عندنا اون ماشين ا لافي. هذه كاع تعني لي كلمه وحده ولكن فيها دو مو. ماشين الغساله تاع الملابس. اون سال دو بان. الحمام. اون سال دو بان. شوفوا هنايا بورت موني. بورت موني بيناتهم تري دونيون. هاد تري دونيون ثاني اكسبريم. هذا سي ان نون كومبوزي راه فيه دو مو ويعني لي حاجه وحده. بورت موني. regardez une سياميتو. السياميتو هي المنشار تاع الحديد. سياميتو. ولا كاس كروت. كاش ني. كاش ني هذاك كاس كروت هو لي ساندويتش هذاك اللي ياكلوه. وعندنا كاش ني اللي نديرو في البرد. لو كاش ني. الوغ لي كيستيون دائما نشوفوا لي كيستيون اللي بروبوزوهم على هذا النوع من تاع لي نون كومبوزي باش نعرفوا بلي طالبينهم منا. يقول لك تروف ولا غولاف دو تكست ان نون كومبوزي. نيش تجبده تحوس كي تلقى واحد يشبه لهذو تجبده. ولا مي اون اوردر بور اكرير ان نون كومبوزي. يعطيهم لك تخلطين مش منظمين كيما هكا مش اسوسي مش متلاقين ويقول لك شكلهم لي رانا درناه في كاي داكتيفيتي. نوع من هذه التمارين خلاص. ولا écrit un nom composé à partir des mots suivants. صايي يعطيك دي مو يقول لك دير لي منهم ان نون كومبوزي باش يشكلوا لي حاجه معينه. الحاجه الثانيه هما لي زادفيرب دو مانيير. صايي اومون ولا امون. دونك نشوفوا فيها مليح ونفهم. L'adverbe de manière. L'adverbe de manière, c'est celui qui introduit le complément circonstanciel de manière. Il يكون فيه un adverbe de manière. هو باش يبدا هو الديبار تاعي يكون ان adjectif. من بعد ندير هاد l'adjectif الصفة féminin ونزيد لها مون. alors long lentement. doux douce. تشوفوا الفيمينا doucement. attentif. عندنا اف هنايا باش تولي attentive. هذا فيمينا ونزيد لها مون. vrai vraiment بقات لها مون ديريكتومون. intelligent. شوفوا كي تكون عندي انتي نيشان في لادجيكتيف كيما هنايا واش نديرو نزيدو لها دوزام انتي. هذه نزيدو لها هذه سوفيكس. الوغ واش نقولو نقروها intelligemment. ça se prononce intelligemment. ça s'écrit avec عشان انتي. prudent. هذه prudemment. دوزام انتي. الوغ دائما لادجيكتيف كيكون يكمل انتي نقلع عليك انتي في بلاصتها ندير دوزام انتي. صايي باش تجينا لادفير. عندي جولي جوليمون. courageux courageusement. rapide rapidement. صايي هذا فيما يخص لي زادفيرب يليق باسكو درناهم يليق التلميذ دائما يكون على درايه بهم. نشوفوا لي كيستيون بوزي. هاد الاسئله اللي ممكن يلقاهم باش يعرف بلي اجابتهم كيما هكا. تخوف ولا غولاف دائما اوجد ولا استخرج من النص غولاف دو تكست ان ادفيرب دو مانيير. ديريكتومون تروح للتكست وتحوز ان ادفيرب دو مانيير على هذا الشكل اللي تلقاه تجبده وتحطه. او بيان فورم ان ادفيرب شكل كون. صايي ان ادفيرب à partir de l'adjectif suivant. يعطيك صفة adjectif. خاش قلنا أصل الادفيرب هو adjectif ويقول لك شكل لي منها adverb كيما درنا هنا. ولا يعطينا troisième ثاني question. trouve ولا relève du texte un adjectif. استخرج من النص صفة. et tu l'écris comme un adverbe. تتخرج l'adjectif وتحوله للادفيرب. المهم التلميذ يكون عارف باللي لادفيرب و اتونسيون ولادي ادفيرب ماهيش فيرب.
الفيرب هو الفعل والادفيرب هو كيما نقولوا الحال. l'adverbe c'est quoi c'est l'adjectif plus mon l'adjectif au féminin نزيد له mon ولا l'adjectif يكون لك بال ان تي صاي جونليف هاد ان تي بلاصتها ندير او دوزام او ان تي. هذا فيما يخص هذا التمارين بغيت نفكر التلاميذ فيهم باش يراجعوا لانهم ثاني هم يسحقوا باش يتراجعوا وممكن جدا يطيحونا في السانكيام. ما لازمش نتجاهلوا. هذا مكان ان شاء الله نكون افدتكم ولو بالقليل. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.